الو اش اخباركم كي دايرين؟ جيسبر كو فوز allez bien. كنتمنى تكونوا مزيانين بخير وعلى خير. اليوم غادي ندير لكم غوماج بالخزامه، يعني مقشر ديال الخزامه لا لافوند او بير كوربوريل حتى هو بلي زيكستري ولا ديال لي زويل اسونسييل، يعني زيوت اساسيه ديال الخزامه، زيت الكوكو وبير دو كاريتي اللي هو زبده الشيا. فها هي كيف بحال اللي كتشوفوا. وغنحتاجوا هذا الملون الغذائي اللي هو اللون ديالو احمر، وملحه او لا سكر. انا اليوم غنستعمل الملحه حيت ما بقاش عندي سكر بزاف في الدار، الوغ قلت غادي ندير الملحه. فوالا دونك نقدروا نحتاجوا باغ لا سويت لا فيتامين او، مي سي فاكولتاتيف، يعني على حسب كل واحد. انا ما كنديرهاش دائما لان لي برودوي ما كيطولوش عندي بزاف، ماكسيموم عندي اسبوع جوج صافي كيساليو. لا فيتامين او هي كتساعد لو برودوي باش يبقى كونسيرفي، يعني يبقى مزيان لواحد المده اطول. دونك دابا غتبقاو معايا، غادي نوريكم كيفاش تقدروا ديروا هاد لو بور، يعني هاد الزبده هادي وهاد لو غوماج يعني المقشر بوحدكم في الدار. الوغ هنا غادي نبداو بلو غوماج اللي هو المقشر. كيف بحال اللي قلت لكم انا اختاريت الملحه، ماشي مشكل باسكو انا ديجا البشره ديالي دهنيه بزاف، دونك كل واحد يدير يعني الحاجه اللي كتماشى اكثر مع الجسم ديالو. ولكن انا جينيرالمون يعني بصفه عامه بالنسبه للمقشر اللي كيكون ديستيني يعني للجسم، فانا كنفضل يكون بالملحه. باسكو ديجا انا بالنسبه ليا لو سيل سي ان انتي اوكسيدون اكستراوردينير، ويعني ديزانفيكتون، يعني هو مضاد للاكسده ومطهر ممتاز بزاف للبشره او للبشره باردون. و en même temps كيساعد على لا سيركولاسيون سانغين، يعني كيساعد بزاف وكينشط الدوره الدمويه. وبالنسبه للافندر علاش اختاريت بالضبط انا لا لافوند؟ ديجا كتعجبني الريحه ديال الخزامه، الزيوت ديال الخزامه كيخليوني نحس براسي ريلاكسي. ديجا في لا بلوبار ديال لي سبا كيديروا دائما الزيوت الاساسيه اللي كتكون ديال لافندر. ودرت الويل د كوكو، يعني زيت الكوكو لانه هيدراتون وكيرطب لو كور او لا بو او الجسم بطريقه غزاله بزاف وسهله بزاف، وكيعطيكم يعني النتيجه بسرعه. دونك انا بالنسبه ليا هاد ليكسفوليون او هاد لو غوماج شي حاجه اللي غزاله بزاف. يعني ملي تكونوا كديروا الحمام ديالكم تساليو الحكان او لا غير الا كنتي كديري لا دوش ديالك، يمكن لك ديري هاد لو غوماج او هاد المقشر مره في الاسبوع حتى لجوج المرات، ما كاينش يعني يا با بروبليم، ما كاينش مشكل. سورتو انك مصايباه على يديك او لا مصايبو على يديك، دونك اتس فاين. الوغ دوكو كتجيبو بحال هكا قريعه صغيره ولا اي حاجه عندكم في الدار، المهم تكون ديال الدجاج، وكتعمروها بحال هكا وتسدوه وتخليوه بيان سور في بلاصه اللي تكون بارده، وديروه في الحمام ديالكم او لا المهم ما يكونش في شي بلاصه اللي فيها الشمس اي توسا. فوالا سي تو. دونك راك شفتي سي تري فاسيل، شي حاجه اللي سهله بزاف، وغديروها في ميم با 5 دقائق، وغزال غيعجبكم. فوالا الوغ من بعد مني درت لو غوماج وسالينا دابا مع ليكسفوليون او المقشر، غادي ندوزو ديريكتومون لو بور كوربوريل. دونك الزبده ديال الجسم نوريكم كيفاش تصايبوها بواحد الطريقه سهله بزاف وبمكونات اللي ساهلين، بحال دابا زبده الشيا او زبده الشايه تقدروا تلقاوها عند العطار، والناس اللي ساكنين في سلا ولا في رباط راه كاينه في تخفيض رضا هي والويلد كوكو. الناس اللي ما كيبغيوش يخرجوا ولا يمشيو للبارافارماسي او عند العطار او لا كيفضلوا انهم يبقاو في الدار وياخذوا، تقدروا توردريو هادشي كامل يا اما من امازون او لا من الي اكسبريس. انا بيرسونيلمون اوردريت هادشي كامل من واحد الموقع سميتو نون، سي لا ميم شوز، يعني نفس الحاجه والاثمنه زوينه بزاف. تقدروا تشريو هادشي كامل ب 250 او 300 درهم ماكسيموم، وتقدروا تخدموا به بزاف ديال المرات. يعني فيما يسالي لك لو بور ديالك تنوضي تصايبي واحد اخر على يديك وبالذوق ديالك. والحاجه اللي زوينه سي كو تقدروا تختاروا الزيوت الاساسيه على حسب الذوق ديالكم. الوغ كيف بحال اللي شفتيو هنا، الا كنتي بغيتي تخدموا بمعالق كبار غادي تاخذوا
3 ديال المعالق اولا 4 المعالق كبار ديال زبده الشيا، ومن بعد غتاخدوا 2 المعالق حتى ل 3 كبار ديال زيت ديال كوكو، تخلطوهم مزيان. اوكي. انا درت كونتيتي كبيره، نتوما شوفوا على حساب القريعات اللي عندكم في الدار غتعمروا. الا بغيتيو تذوقوا شي واحد في الدار. وغادي نزيد الزيوت الاساسيه. اول واحد هو زيت اللافندر اللي هو الخزامه، وغندير ملون غذائي اللون ديالو غوج اولا احمر. نتوما تقدروا تفتحوه في الماء، تاخذوا غير 2 ولا 3 ديال القطرات وتخلطوهم مع شويه ديال الماء، وعاد تزيدوهم الا كتبغيو لا كولور غوز. كل واحد وفاش كيرتاح. انا كتعجبني لا كولور دي شويه غادا الاحمر الموف، حيت درت اللافندر. وهاد لاستوس هادي اولا هاد لو برودوي هذا اولا هاد لو بور هذا راه فريمون كيرطب لو كور. ولا عندكم مناطق في الجسم ديالكم اللي فيها شويه ديال الاسمرار، راه كيرجع لا كولور ديالو اولا اللون ديالو كيتفتح وكيولي غوز. علاش؟ لان فيه لو بور دو كاريتي وفيه لويل كوكو. هادو بجوج بهم كيعطيو واحد ليدغاتاسيون بارفيت و اكسترا اوردينير لو كور ديالكم، كيحيدوا لي زامبورتي و تيديروا دونك لا ريجينيراسيون ديال لي سيلول مورت، يعني تجديد الخلايا الميته وترطيب الجسم، وكيخليوه مرن والنعومه. شنقول لكم بواحد لا فاصون غزاله بزاف. علاش؟ لان فيهم لا فيتامين ا اي لا فيتامين او. تقدروا مازال تدخلوا لجوجل وديروا دي ريشيرش، يعني تبحثوا مزيان على هاد جوج مكونات، وغادي تلقاو باللي عندهم بزاف ديال المزايا وبزاف ديال الصوالح اللي مزيانين لو كور او لا بو ديالكم. الوغ انسويت غادي نختار لا فيتامين او كيف بحال اللي قلت لكم في الاول. غادي ندير اون كابسول، حيت لا فيتامين او انا بالنسبه ليا سي لا فيتامين جينيس. فوالا. لان فريمون كتحمي الخلايا ديال البشره ديالنا من الشيخوخه، وهي اقوى مضاد للاكسده، وكتخلي البشره ديالنا تبقى ناعمه وعندها واحد ليفي ديال ليفتينغ يعني الوجه اولا الجسم ديالك كيبقى مجبد. اوكي. من بعد غادي ندير هنا زيت اساسي ديال الحامض، باسكو انا كتعجبني لا كومبليسيتي، يعني كيفاش نقول لكم تناغم. الحامض بالنسبه ليا هو واللافندر كيعطيو واحد لا سافور اكسترا اوردينير. وزدت هنايا دونك شي 4 ديال القطرات ديال الزيت ديال اللوز. راكم عارفين الزيت ديال اللوز زعما الاسرار ديالو وكيفاش كيحمي البشره ديالنا وكيفاش كيرطبها وكيغذيها ولي فيتامين اللي فيه. وبحال شفتيوني مره واحده اخرى خاصني نطرب هادشي هذا مزيان مزيان مزيان. من بعد ما انني ذوبت كل شيء في الاول. فوالا. وهنا باش كتطربوه 2 المرات الاولين خاصكم ضروري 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 ديوه للفريغو لمده واحد 4 ساعه ولا نص ساعه على حساب نتوما الدرجه ولا الفوليوم ديال البروده اللي عندكم في الثلاجه ديالكم. انا هنا خليته واحد 20 دقيقه. الوغ في الاول غادي تاخذوا بحال قلت لكم زبده الشاي وزيت ديال الكوكو، ضروري ديروهم في حمام مريم اولا في الميكرووند حتى يذوبوا مزيان، وتخلطوهم باش يولي واحد يعطيكم داك الخليط المتجانس. اوكي. وتربوهم المره الاولى وتزيدوا عليهم الزويوت كيف بحال اللي درت وتربوهم المره الثانيه. ومن بعد غادي تدخلوهم الفريغو من 20 حتى لنص ساعه. اوكي، يعني حتى يولي هكا بحال اون كلاص. وكتجبدوه كتطربوه مزيان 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 مزيان. علاش؟ باش يجي بحال اون موس. فوالا. وكتجيبوا قريعه صغيره كيف بحال اللي درت لو غوماج، وكديروا لا كونتيتي اللي بغيتيو. وتقدروا تخدموا على حساب شحال من شخص غادي يستعمل هاد لو بور كوربوريل. والا كنتيو غديروا كونتيتي كبيره فمن الاحسن انكم تزيدوا 2 ديال لي كابسول ديال لا فيتامين او. واللي البشره ديالها دهنيه بزاف فتحاول انها ما دير شي الزيت ديال الكوكو بزاف، وتحاول انها تكتفي بكابسول وحده ديال لا فيتامين او باش ما يجيهاش داكشي دهني بزاف ومزيت بزاف. واللي كتبغي الرطوبه وكتبغي لو كور ديالها يوليو فيه دي كولور كلير، يعني تفتيح المناطق الحساسه وتعطي فيها واحد لا كولور زوينه، فتبع اكزاكتومون هاد لي زيتاب هادو اللي درت. وان شاء الله غادي تكون ساتيسفات وغتقتنع بالوصفه وغتعاودها بزاف المرات. وانا الصراحه كنشتغل بزاف بهاد البور دو كاريتي ولويل كوكو في الاغلبيه ديال الكريمات اللي كندير ولي بور اللي كندير ولي سيروم باردون اللي كندير، واللي مازال غنشاركهم معكم ان شاء الله في لي بروشين استوس اي ريسيت. فوالا. دابا جربت في يدي ومن بعد غادي ندير قدامكم واحد لا بوتيت ديمونستراسيون.
يعني غنجرب قدامكم باش ماشي تقولوا هادي راه صايبه هادشي وما كديروش. نو، كنستعملو كامل. وهنا كيف بحال كتشوفوا زدت شويه ديال الخزامه يابسه من الفوق غير على ود لا ديكوراسيون. من بعد 24 ساعه حيدتها بيان سور. فوالا بصحتي وراحتي تحمحيمه، وحتى نتوما بصحتكم وراحتكم. الوغ البنات ان شاء الله اللي ما كيعجبهم شي لافندر اولا الخزامه اولا حتى الولاد يعني هما كيديروا لي غوماج اولا ليكسفولياتور اولا ليكسفولياتور سي ان انجلي باردون، سمحوا لي. مازال نشارك معكم دي زاستوس وحدين اخرين. و راكم عارفين يعني التقشير كيدار في المراحل الاخيره ديال لادوش اولا ديال الحمام. من بعد ضروري تنشفوا الجسم ديالكم مزيان بالفوطه ولا بلا سيرفييت، ومن بعد ديروا لو بور كوربوريل زبده الجسم. شنقول لكم كتعطي واحد اللمعان، كتعطي واحد اللون غزال، واحد الريحه ديال البيبي كتبقى في الجسم ديالك. وسورتو ان المكونات درتيها على يديك وما عندك مناش تخاف. Alors j'espère vraiment ان هاد لا فيديو تكون عجباتكم. شوفوا ديجا ليدغاتاسيون اولا لا بريونس يعني لمعان والرطوبه ديجا بدات كتبان، وحتى اللون يعني غادي البينك وردي، يعني شي حاجه اللي غتعجبكم بزاف بزاف بزاف. الى عندكم تعاليق اولا ملاحظات اولا اسئله خليهم لي في لي كومونتير. ما تنساوش سبسكرايب ولايك، وبصحتكم وراحتكم. باي.